اخوتي، اليوم ندير لكم حلوة النقاش، الوصفة المطلوبة من طرف جميع من خارج الجزائر، النقاش البجاوي. ان شاء الله يعجبكم. نبداو بالمقادير. عندنا 3 كيلات تاع فرينه قيست بهذا ال bol هذا، هنا كيلو، درت كيلو فرينه، درت هذا ال bol معمر هكذا 3 كيلات هكذا هكذا. هذا سمن ذايب، سمن المدينة ذايب وبارد هكذا، نديرو هكذا. نزيد paquet تاع levure. هاد السمن نزيد له الزيت حتى يفيض، ها voilà حتى يفيض هكذا، يفيض لنا. نديرو داخل، قلت كيلو فرينه، كيلو فرينه سوا سوا كيلت بهذا ال bol 3 كيلات تاع هذاك الكيلو، قسمتو على 3 يجي bombé مليح. زدت له وحده تاع السمن بارد، قريب complet يعني، زدت له شوية زيت حتى فاضت لي الكيله. دوك نصب ليه كيما نقولوا بين يدي. لازم يكون مبسس، حلوة النقاش تحب يكون مبسس. كاين اللي يديروه بلا مارغرين، اللي عندهم حساسية للسمن اللي مرض بالكوليسترول ولا la tension. من بعد ندير لكم هذاك النقاش تاع la margarine. الوصفة سهلة ويجي بنين، بصح jamais نديرو حلوة النقاش بالبيض ولا بالمايزينا. يا خواتي هادو الوصفات اللي فيهم النقاش اللي فيهم النشا والبيض، c'est des fausses recettes. jamais نديرو حلوة النقاش بالمايزينا ولا بالبيض، من المستحيلات. حلوة النقاش c'est une pâte brisée. هاي ليك كيفاش ولات. لازم كي تديروا لها هكذا تولي متمسكة. ندير لها قشور ليمون هكذا، و jamais نديرو la vanille داخل حلوة النقاش. donc ندير هذا الكيس sucre cristallisé، هذا sucre cristallisé كاس، هنا نديرو كاس هكذا، نص كاس ماء، نص كاس ماء، نص كاس اخر تاع مزهر. donc الماء مع المزهر un verre هكذا، نزيدوه فوق هذاك السكر voilà هكذا. هادو القشور نديروهم داخل باش تنسم لنا. نجيب المغرفه باش نسفو منها. normalement لو كان بديت به ال premier هكذا، ما نديروش la vanille. كي تروحوا ديروا النقاش بداو بهذه الطريقة، بداو بال sirop هكذا باش هادو les zestes d'orange، les zestes تاع ال citron ينفيزيو bien هذيك ال sirop تاع تاع هذيك ال mélange تاع الماء والسكر هكذا هكذا. لازم يبقاو شوية. انا درتهم tout de suite، نخليوه يدير شوية ومن بعد نوليوه. نحيت هذوك القشور. دوك هذا ال mélange، هذا السائل بين المزهر والماء والسكر نديروه على ضربه، لازم على ضربه ماشي بشوية، sinon تعجن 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 لكم. je mélange، نجمعوها هكذا، ما تخلعوش. si la pâte تاعكم تجي جارية ما تخلعوش، جمعوها برك هكذا. اذا كانت مخصوصة نزيدو لها. دوك نديرها هكذا des petites boules، نخليهم هكذا، نديرهم des petites boules. هكذا نديروهم في شكاره تاع نيلون، نخليوها ترتاح au moins une heure هكذا، ماشي au frais، juste على température تاع la cuisine تاعكم. نخليوها ترتاح، من بعد نوليو نشكلوها مع بعض. بعد ما ارتاحت العجينة تاعنا، هاو كيفاش ولات، تجي شوية قصحه كما نقولوا على جال درتها في الفريجيدير. كي تخليوها هكذا لازم ماشي نعجنوها، نلموها، خاطر مع l'effet تاع la levure chimique وعلى والجلوتين السمن تاني تنفخ العجينة. نديرو لها هكذا، من بعد جليطه هكذا، نجمعو الجوانب. لازم نعرفو كيفاش نحلوها. هذا النقاش التقليدي تاعنا، c'est pour ça واعر، c'est pour ça ما يحبوش يديروه البنات تاع دوكا، يديروه كيما la pâte تاع صابلي. هادي التقليدي واعرة شوية، بصح تجي بنين هكذا. نحل العجينة رقيقه، تجي رقيقه كي تجي جديدة تلصق على ال rouleau، mais معليش نسيسوها من بعد تولي normal. معليش ديري برك هكذا بيدك، كي تكون جديدة هكذا تجي شوية واعرة. نحي اللبه تاعها، هذا ما ديروش هنا، خليوه في جهة اخرى هكذا. لازم تكون رقيقه، لازم هادوك هادو يبانو من تحت. حتى la façon تاع باش نحلوها لازم تكون عندكم تكنيك. كي تروحوا هكذا نجيو بالعقل، كي نطلعو نضغطو، كي نطلعو نضغطو، كي نجيو لتحت نديرو لها باش تولي lisse. قرب قرب، ها شوفي رقيقه كيفاش تبان هادو les cercles تاعي. انا ما نشريش هذاك تاع ال commerce، نخدمو في الدار. نشري التمر، نحيلو العلفه، نغسلو مليح بالماء الدافي باش يرطب، ومن بعد بالفوطه هكذا نحيلو l'excédent تاع الماء، ومن بعد نرحيه بهذيك الرحايه تاع الماء تاع اليد، ماشي تاع la purée، هذيك تاع الحديد باش القشرة ما تجوش القشرة. ومن بعد ها يجي رطب، بعد نعجنو بشوية الزيت وشوية مزهر. انا هنا ضفت له شوية جنجلان، نحب الجنجلان في محمص في la farce تاعي. هاوليك دوك نديو شوية، ما نحبش ندير لهم l'avance. ها هكذا الكمية اللي حبيتي تديري هكذا. دوك ندورها هكذا، voilà هكذا بالجريوره هكذا باش يكون الشكل تاعها شباب. ديرها voilà، هذا يروح لتحت هكذا هكا، من بعد باش يتلصقوا نديرو لها هكا. tellement la pâte elle est bien sablée تدور وحدها. هاي الشكل تاع النقاش تاعنا. اللي حبات تكبروا ديروا كبير، انا ما نحبوش كبير بزاف، نديرو هكذا moyen برك، ماشي صغير ماشي كبير، نديرو moyen. الا حبات انا عيني ميزاني، ها presque كيف كيف كاع، هاوليك عيني ميزاني ندير بالعين برك، كيف كيف خاص كيف كيف عيني ميزاني. الا حابة تجي الحبة تاعها الحبة تاعها كيف كيف كاع، دير ال bouchon تاع ما سعيدة باش يخرجوا لها كامل كامل كيف كيف. voilà نزيد لكم وحده تشوفوا. انا هادي درتها في ال frigidaire، normalement تجي رطبه plus que ça، انا درتها في الفريجيدير. بالسمن تجي هايلة، حلوة النقاش. بعد ندير لكم هذيك تاع اللي ما يتحملوش المذاق تاع السمن، ندير لهم هذيك تاع la margarine، تجي تاني شابه بزاف مليحة، ماشي كيما هذه، هي بطريقتها تانية، طريقه خاصة تجي بنينه تاني، بصح ماشي كيما تاع السمن. voilà نزيد لكم وحده، نحي les côtés toujours، ما ديروهاش هنا، نحيوها وديروا لها داخل ال sachet من بعد تكملوها مع الغرس تاعي. اذا حبيتي ديري la farce تاعك القرفه ولا هادوك تاع جوز الطيب وال clou de girofle ديري، انا ما نحبش ما نحبهمش، نحبو نديرو هاك juste جنجلان برك، نحبو جنجلان محمص. هاوليك هاوليك هادي تولي لتحت هكذا، ومن بعد هكذا الموس تاعك en biais باش تلصق. ها voilà voilà باش تلصق. ها زمان يديروا يقفلوها بطريقة خاصة. دوك ندير لكم وحده تشوفوها الناس تاع زمان. ماما لقيتها تديروا هكذا، من بعد بدلوا قفلوها بهذه الطريقة اللي درتها من شوية. ندير لكم طريقه تاع بكري كيفاش يديروا، كيفاش يقفلوا النقاش. هكذا هكذا toujours انا موالفاتو نحب نخدمو normal وخفيفة. ها هاوليك هكذا. من بعد نديرو هاك، نحكمو منها نقرب هكذا. هاي كيفاش يخدموه بكري، هكذا يدخلوا هذا بهذا. ها كيفاش يقفلوه بكري، شفتوا الطريقة؟ ها من بعد كي يتنقش يديروا له هنا un clou de girofle قرنفل، هكذا يديروا بكري، هكذا يقفلوه بكري. ندير لكم نقش لكم وحده تشوفوها. بصح كي تديروا هكذا تشكلوه لازم تخليه يرتاح شوية باش النقاش ما يقعدش la pâte ما تلصقش في هذاك النقاش. اذا تلصق في النقاش ديروا النقاش تاعكم في la farine. هاي النقاش ها بشوية برك، روحوا غير بالعقل. نحب une sous-tasse. تقدري تديريها فوق فوق ال coupe-pâte اذا حبيتي. انا ما نحبش ال coupe-pâte، نحب نخدم فوق la sous-tasse هكذا. نروحو غير بالعقل، نقش هكذا مليح يبات ليلة. كي نقشوه نخلوه يبات ليلة، من غدا غدوه ديريه في ال four يطيب، يجي هايل. même هذاك النقاش ما يروحلوش. voilà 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 او النقاشه تاعي ها تنقشت. ان شاء الله فهمتوا. نزيد لكم وحده تشوفوها. انا خليته ارتاح، قلت لكم دائما تبداو من هذه وين درت وين لصقتو. ها راني بعيدة، نقشو هكذا. كاين اللي ينقشو من فوق، كاين اللي ينقشو حتى منا هكذا. النقاش كيما تحبيه نقشيه، بصح النقاش تاعنا البجاوي عنده ميزة خاصة، الكل يحبه، بصح هو على الخدمة. هكذا هاي نقش نقشتو. la pâte جات روعه. ها حتى النقاش تاعي ما درت له والو. هاي الحبة تاعي دوك نكمل، من بعد نديروه في ال four يطيب، من بعد نشوفوه في الطبق التقديم. هالك حلوة النقاش تاعي كيفاش جات الشكل النهائي. طيبتها من تحت، من بعد شعلت من فوق باش يتحمر. كاينين ما يحبوش حمر، انا je le préfère هكذا. لازم النقاش لازم يكون doré، يجي بنين. ندير لكم وحده تشوفوها من الداخل. هاي كيفاش اللي فايتي من الداخل، نشوفوها. هاي حلوة النقاش تاعي. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. من بعد ندير لكم هذيك تاع la margarine ان شاء الله بحول الله. الى اللقاء في الوصفة القادمة.